ود قشي قرماي سلطنة أبزي محبرو ميديا أزانا قرزي أتزاري بلومو ملس حابو إلوم سيدي لهم لي نرأي أسكي زي سئل مئلس يزلكم دلو نعاي أنصار مصحف كله نرأي أسكي بزخونة نزا فيديو زيا أنا خا نابت جوزو مسيئوم تعديمهم هكدف قلقل زبلو أبوتات نسوم مملسلو مجمريا نعوم يكسمعهم أب أرثوذكساوي توحدو بيت كريستيان ناي بحقق أنئي ناي أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تطابقي تمرتينا أرثوذكس توحدو بيت كريستيان دما تقدستي بزعبا تمرتينا أرثوذكس خا صنيعو نخنبر ناي بحق توفيت تخوينم اسكي يريوني ازبل أنا ناب سلطنه كمص خلو خا أبو موالم قش خوينم كغلغلون كلو قشنت انتاي مالت مخانو زيردا سب كما يغيرو بيت كريستيان كفلط اخيل كما يغيرو سلازي أنا انتاي زبل زلخو مثلن سئلن عوشت مصحف قدس يفقد ويس ايفقدن نزبل ملسي غزي حليو كنببن كمهارن ايكدني قداماي كالعاي كا بزعبا مثلن سئلن قدم مزرابو مثل سبعونتو طفيو نخلو سب كنكس كحمي كصرف كوادر زوعل سب زين بيت كريستيان صريفا يصرفه انتاي واغالو بزخونه ግን ኣብ ልዕሊ ሞኒካ እዚ ሁሉ ሆ ዝብል ዝነበረ ሰብ እስኪ እንታይ ኢሉ ክዛረብዩ ክንሰምዑ ኢና መብዛሕቶም ንሞኒካ እውን ሆ ዝብሉላ ዝነበሩ ገለ ዓይነት ፖለቲካዊ ድሌት ዝነበሮም ሰባት ክኾኑ ክእሉ እዮም ዝብል ግምት ኣለኒ ብዝኾነ ግን እዞም ኣቅሽሽቲ እንታይ ክብሉ ይኽእሉ እዮም ክሰምዖም እየ ብድሕሪ ኣብታ ናቱ መደብ ዝኾነ ቀሺ ተዓዲሙ ክመጽእ ከዓ ክሪአ እየ ብድሕሪኡ ሓሳብ ክህብ ማለት እዩ እስቲ ብሩኽ መዓልቲ ይግበረልና